بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بوتاجاز يونفرس 5 شعلة. نار الفرن بعد 5 دقايق بتفصل. بعد 5 دقايق بتفصل. هنولعها ونجربها مع بعض كده ونشوف الغاز وهو بيفصل اهو. انا هجرب اهوت نولعها بماسورة الفرن كده شغالة اهيت. طبعا هنقفل الباب وهنسيبها 5 دقايق. طبعا مش هجيبه بقى، مش هفضل مستنيها 5 دقايق مع بعض ولا هنسيبها 5 دقايق وارجع لكم تاني ان شاء الله. انا بشغل وهقفل الباب كده وهشغل الشوايه برضو معاها. هشغل الشوايه معاها برضو عشان نشوف السخونيه والحراره، لان الترموستات دوت بيظبط درجه الحراره. سبتها 5 دقايق الشوايه شغاله والفرن طفى. الفرن طفى والله. هو ده اللي حصل معانا. ده عيب في البوتاجاز، احيانا بيقطع ومحدش ياخد باله، لكن ده فصل خالص. ده الترموستات بتاعها ابتدى بيخرف. المفروض هي ما تظبط الست بتظبط على درجة حرارة معينة، يفضل ثابت على كده ما يقلش ولا ينقص، لكن ده ابتدى ما بيلحقش ياخد السخونية الكافية وبيفصل على طول. فأول حاجة هنعملها إن شاء الله هنشيل الحساس، لأن هو كده كده باظ. فهنشيل الحساس. لو اشتغل كويس خلاص على كده، لكن لو ما اشتغلش يبقى نفصلوه من المحبس، او اللي عايز يغير المحبس بالحساس بتاعه يغيره، ولكن ده غالي جدا. الحساس فين؟ هتلاقيه غالي. المحبس بالترموستات بتاعه والحساس بتاعه ده بيبقى غالي. فانا اهوت انا هوريهولكوا اهوت، بس عشان الفرن بس 5 دقايق سخن بدخل ايديا بالعافيه فيه. صهد الفرن طبعا والشوايه مش قادر استحمل درجه الحراره برضه. بص مش قادر يعني اهو، مش قادر. فبريح شويه كده ايديا تاخد هوا وارجع اشده تاني اصفته. ادي الحته ديت اللي هي اخر الحساس اهي، ما فيهاش لا خطر ولا غاز ولا اي حاجه. دي واصله بس من المحبس، بمجرد ما بتحس بالحراره بتفتح سكه الغاز اللي هي المعينه اللي هم عايزينها اهيت اهي شغاله اهو. برضه هسيبها 5 دقايق وارجع لكم طبعا. فانا مش هفضل معلق الفيديو على 5 دقايق، لا انا هسيبه، اقسم بالله هسيبه 5 دقايق وهنشوفوه اهوت. انا سايبه كده شغال. هشيل طبعا الشبكه والارضيه ديت واشوفه شويه. انا سايبه كده برضه اهو شغال اهو الحمد لله، مفيهوش حاجه. وفوق شغال مفيهوش اي حاجه الحمد لله. ده كده اشتغل. نسيبه شويه برضه وافتحه. هنجرب تاني برضه اهو شغال مفيهوش اي حاجه كده الحمد لله اشتغل. لو كان انفصل تاني كنا هنلغوه بقى من المحبس نفسه، دي بقى قصه تانيه. دي قصه تانيه فيها حل بقى وش وحل محبس، مشكله تانيه. لكن كده الحمد لله اهو كده تمام. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.